سنقوم اليوم بمراجعة مشروع سبيس اي دي بالاعتماد على البدائيات أو المرتكزات التي نعتمدها دائما في تقييم المشاريع. في البداية أحب أن أذكر بأننا أطلقنا مدرسة ويب 3 سكور على التليجرام، أنصح الجميع بالانضمام إليها لأننا سنقوم بالوصول إلى عدد معين ومن ثم سنقوم بإغلاقها لحتى نتمكن أن نساعد جميع الأعضاء المتواجدين في هذه المدرسة. مشروع سبيس اي دي نحب أن نذكر بأننا قمنا قبل فترة بالتطرق إلى هذا المشروع، وشرحنا الفكرة أو الهدف الأساسي من هذا المشروع، وقلنا بأن الإنترنت في بداياته لم يكن هنالك دومينات. عندما كنت تريد الدخول إلى موقع كنت تستخدم الأرقام، ومن ثم تم اختراع الدومين وأصبحنا ندخل إلى المواقع من خلال الأسماء التي يسهل استذكارها. وقلنا بأن هذا الأمر سينعكس على الويب 3 بالتمام، فبالتأكيد سيتم ربط جميع هذه الأدرس بدومينات يمكن استذكارها. وبالمستقبل القريب ستشاهدون بأن جميع مواقع العملات الرقمية الحالية التي تستخدم الدومينات المركزية .com مثلا أو .org ستقوم بالتحول إلى الدومينات الخاصة بها، مثلا ethereum.eth مثلا، وليس ethereum.com أو .org. جميع هذه العملات ستستخدم مواقعها اللامركزية، ولكن الأمر الذي منعهم أن يقوموا بهذا الفعل بأن لا يستخدموا الدومينات المركزية، وذلك لأن البلوكتشين ما زال ناشئ، ومؤخرا تم بناء السيرفرات اللامركزية والدومينات اللامركزية. فبالمستقبل القريب ستشاهد جميع المواقع العملات الرقمية تستخدم دوميناتها اللامركزية، لأن من الغير منطقي أصلا استخدام موقع مركزي لبروتوكولات لا مركزية، فهذا الأمر هام جدا. أما الآن سنقوم بشرح الفكرة الرئيسية من بروتوكول سبيس اي دي. في البداية يجب أن نعلم بأن سبيس اي دي تستهدف المطورين وتستهدف المستخدمين. أما بالنسبة عن المستخدمين فبالتالي توفر سبيس اي دي إمكانية شراء الدومينات من خلالها. أما بالنسبة عن النقطة الأهم ألا وهي المطورين، الآن لدينا 2 مليون عملة رقمية، بالتالي جميع هذه العملات الرقمية ستضطر إلى عمل دومينات لا مركزية خاصة بها، فبالتالي غير منطقيا أن يقوم كل فريق ببناء الدومين الخاص به من الصفر، وأن يقوم ببرمجة كل شيء من الصفر والتدقيق برمجيا وتوظيف تيم لهذا الموضوع، والأمر يستغرق عدة أشهر أو سنوات. والأهم من ذلك بأن كل مطور سيطور الدومين الخاص به كما يريد من دون أن يلتزم بالشروط أو الأساسيات التي يجب اتباعها، ويجب أن يكون الدومين الخاص به متوافق مع جميع الدومينات الأخرى. فبالتالي خرجت لك سبيس اي دي وقالت لك أنا وفرت شيء يسمى بالاس دي كي، ألا وهو بأنه تستطيع أن تقوم ببناء الدومين الخاص بك من خلالنا ببضع نقرات من دون الحاجة إلى فريق مختص وبرمجة كل شيء من الصفر، ويجب أن تكون مواكب مع جميع التحديثات، وأي تحديث يظهر بالنسبة للدومينات يجب أن تقوم بعمله والتأكد منه وتدقيقه وما إلى ذلك. فخرجت لك تقول لك أنا أوفر لك اس دي كي تستطيع أن تستخدمه ببضعة نقرات يصبح لديك دومين. وقلنا بأن هذا الشيء شبيه بمنظمة تسمى ايكان الذي تقوم بتوفير الدومينات المركزية، فهذا الأمر هام جدا ولا يمكن الاستغناء عنه، ويجب أن يظهر لنا شيء شبيه بسبيس اي دي، وقلنا هذا الأمر سابقا. وكذلك الأمر توفر API Application Program Interface، ألا وهو إذا أراد أي مطور التفاعل مثلا مع هذه الدومينات يستطيع أن يقوم باستخدام API الخاص بسبيس اي دي، ولا يوجد داعي لأن تقوم ببناء بلوكتشين من الصفر وتقوم بأخذ هذه البيانات من سبيس اي دي. أي الخلاصة، أي عملة رقمية تريد أن تقوم ببناء دومين فقط تقوم باستخدام الاس دي كي التابع لسبيس اي دي. هكذا انتهينا من فكرة المشروع، والفكرة أساسية للبنية التحتية للامركزية. الآن سندخل في الكود البرمجي وبرنامج البج أو الأوبن باونتي. قام سبيس اي دي بالتدقيق برمجي لدى شركة سيرتك، ولم يكن هنالك أي فايندنج من نوع كريتيكال. وكما ننبه دائما أي مشروع لديه فايندنج من نوع كريتيكال لم يتم حله أو تم حله بشكل جزئي لا تستثمر به ولا تضع به أي سنت. أما بالنسبة لسبيس اي دي تم العثور على 3 فايندنج من نوع سنتراليزيشن، وفي هذا القسم في الميجر قلنا بأن هنالك أنواع تؤثر بشكل خطير على أموال المستخدمين، وهناك أنواع لا تؤثر، فيجب عليك أن تقوم بفتح هذا التقرير وقراءته. ونشاهد هنا في هذه الحالة بأن فريق سبيس اي دي قام بعمل acknowledge، يعني أقر بهذه الفايندنج، أي أقر بالتحكم المركزي الموجود في بعض الأمور التي سنشرحها بعد قليل، ولكن لم يقم بحل هذا الأمر. فيجب أن نقوم بقراءة هذه الفايندنج نتأكد بأنها خطيرة أم لا. الفايندنج الأول باختصار يقول لك بأن حساب المميز أو المالك أو الأونر يستطيع أن يتحكم بشكل مركزي في الكونتراكت الذي يسمى SID Gift Card Controller، ويستطيع أن يقوم حساب المالك بشكل مركزي من دون الرجوع إلى التصويت أن يقوم بسحب هذه البطاقات والتعديل على أسعارها. طبعا في البداية سأشرح لك ما هو الجيفت كارد. يوجد في الإيكو سيستم التابع لسبيس اي دي يوجد هنالك خدمة بأنك تستطيع أن تقوم بشراء
بطاقات كيف. أي مثلا إذا أنت كنت تريد أن تقوم بإهداء صديقك دومين ولكن لا تعلم ما هو الدومين الذي يحبه، فتقوم بشراء هذه الجفت وإعطائه له، وهو يستطيع من خلالها أن يقوم بشراء الدومين الذي يريد. هذه هي الفكرة. طبعا الآن يستطيع حساب الأونر أن يقوم بعمل سحب وتعديل الأسعار. أولا هذه الفكرة هي شيء جانبي من الإيكو سيستم الخاص بسبيس اي دي، ولا تعد خطيرة جدا، بل أريد أن أصنفها بأنها متوسطة الخطورة. مثلا نحكي عن بعض الأنواع الخطيرة التي يجب أن تبتعد عنهم. مثلا في بعض الأحيان يوجد تحكم مركزي للأونر، يستطيع مثلا أن يقوم بسحب السيولة من البول مثلا، أو يستطيع تباعد كمية لا نهائية من التوكن وإرسالها إلى المحفظة الخاصة به. مثلا يستطيع أن يقوم بتحكم في فانكشن المسؤول عن البلاك ليست، ويقوم بوضع أي يوزر بلاك ليست من دون الرجوع إلى نظام التصويت. مثلا يستطيع أن يقوم بعمل unstaking للعملات الخاصة بالمستخدمين، والكثير من الأمور الأخرى. هذه الأنواع خطيرة جدا. أما مثل هذا النوع نعم يجب أن يتم حله، ولا أقول لك بأنه عادي جدا. وقامت سيرتك بإعطائهم النصائح التي دائما نشرحها لكم. دائما تنقسم هذه النصائح أو الحلول إلى قسمين، الشورت تيرم واللونج تيرم. في الشورت تيرم تقول له سيرتك أن تقوم مباشرة بعمل مالتي سيجنتشر أي طواقيع متعددة لحساب الأونر، وأن تقوم بعمل تايم لوك. ففي حال إذا تم اختراق البرايفت كي بسبب خطأ فردي للمالك، لن يستطيع المخترق أن يقوم بفعل أي شيء لأنه يحتاج إلى طواقيع متعددة. والتايم لوك إذا دخل المخترق وعمل عملية سحب مثلا يحتاج إلى فترة انتظار 24 ساعة مثلا، فيتم إلغاء هذه العملية. ولكن فريق سبيس اي دي أقر بهذه المشكلة، ولكن لم يقم حتى بعمل مالتي سيجنتشر. أما عن اللونج تيرم تقول له سيرتك أن تقوم بحذف هذا الفانكشن مثلا، أو بحذف هذا الوصول إلى هذا الفانكشن، أو إدخاله إلى نظام التصويت. هذه هي الحلول. هكذا انتهينا من الفايندنج الأول. ندخل على الفايندنج الثاني. نفس الأمر، هناك كونتراكت يسمى ريفرال هاب دوت سوليديتي. يوجد لسبيس اي دي نظام الريفرال، مثلا يقوم باعطائك رابط احاله واي احد يسجل من خلالك يحصل على كوميشن. نفس الامر الاونر يستطيع ان يقوم بتعديل هذا الكوميشن من دون الرجوع الى نظام التصويت، او في حال قام احد باختراق حساب المالك او معرفه البرايفت كي يستطيع ان يقوم بعمل هذا الامر. وتصنيف هذه الحاله اصنفها كالحاله السابقه. طبعا نفس الشيء اكنولج لم يقوموا بعمل مالتي سيجنتشر لهذا الامر، ولكن حتى لو تم اختراقه وقام الهاكرز بعمل بعض الامور الخبيثه لن يكون ذلك الضرر الكبير. اما بالنسبه للفايندنج الاخيره التي تتعلق في الكونتراكت الذي يسمى بامبي ريجستر كنترولر، نفس الامر الموجود في الكونتراكت المتعلق في الجفت، ولكن لم استطع ان اعرف وظيفه هذا الكونتراكت، وقمت بالتحدث مع الفريق ولكن لحد هذه اللحظه لا يوجد استجابه. وبكل مصداقيه هذه الفايندنج لم اقم بكثيرا بالاهتمام بامرها. نعم هنالك خطوره طفيفه ولكن تجاهلتها، والسبب عندما تكمل هذا الفيديو ستعلم لماذا. وانا صدقا مستثمر في هذه العمله عندما كان سعرها 20 سنت، وقد تحدثنا عن هذا في القناه. نعم من الضروري أن يتم حل هذه المشاكل، ولكن قدمت نوع من أنواع التنازلات لهذا المشروع، وذلك لأني أراه قائد في مجاله، وربما في أي لحظة يتم حل هذه المشاكل، فقط يقوم بعمل مثلا مالتي سيجنتشر وسينتهي نصف المشكلة. فلا أريد أن أخسر مثلا مشروع مثل هذا وفي أي لحظة ممكن أن يقوم بعمل هذه التحديثات. طبعا لماذا أنا متفائل فيه؟ عندما نكمل قلت لك ستعلم لماذا. وبالنسبة للسكيورتي سكور نفس الأمر بالنسبة للكود 70%، وذلك لأن الفريق لم يقم بعمل التحسينات المتعلقة بالمالتي سيجنتشر، وإذا قام بعملها سيرتفع إلى 80 أو 90%. وبالنسبة للفاندمنتال لأن هذا المشروع لم يقم بعمل KYC لدى سيرتك أو شركات أخرى، وبعض الأمور التي لا تعد مهمة كثيرا. هكذا انتهينا من الكود البرمجي. الآن سنقوم بالدخول إلى الداعمين أو المستثمرين في سبيس اي دي. أولا أحد المستثمرين أو الداعمين لسبيس اي دي هو باينانس لاب، وباينانس لاب هي بؤرة العلم في الويب 3، وتختار المشاريع القوية والناشئة وتقوم بدعمها. وقامت اصلا باينانس باستخدام الاس دي كي التابع لسبيس اي دي. بالتالي لو كانت هذه الفايندنج تشكل خطر كبير جدا، بالتاكيد باينانس لم تقم بالتعاون معه، وربما اصلا لم يتم حل هذا الفايندنج لانهم يريدون ان يتحكموا بشكل مركزي في الماركتينج، لان الريفرال مثلا له علاقه في الماركتينج، وفي المستقبل بعد ان ينهوا مثلا هذا الامر ويقوموا بالتسويق الذي يريدونه، من ثم سيقوم بتحويل الى كل شيء لا مركزي. وايضا من احد الداعمين او المستثمرين بودي تشين كابيتال، والكثير من الشركات الاخرى يمكنك ان تشاهد. هكذا نكون قد انتهينا من هذا القسم، وندخل الى نظام الحوكمه. نشاهد بان اخر تحديث كان قبل 4 أسابيع، وهنالك تحديث آخر قبل شهر، وتحديث آخر قبل 5 أشهر. ولكن صدقا هذا الأمر لا تنتبه له كثيرا عندما تشاهد مشروع لديه شراكات مثل سبيس اي دي ومتفاعل، ولديه الآن شراكات حديثة لا تهتم بالجفرنس، لأنه بكل تأكيد
سيكون نشيط وهناك تحديثات بشكل مستمر. وبالنسبة لعدد المصوتين، طبعا هنا يجب أن تقوم بعمل معادلات رياضية والرجوع إلى الإيكو سيستم أو التوكنومكس، وتشاهد كمية التوكن التي لا تستطيع التصويت الموجودة مثلا في بول الماركتينج أو غيره، وتقوم بعمل النسبة المناسبة، وتقوم بعمل إحصائية والتأكد بأن هل هناك كمية كبيرة من التوكن، وتشاهد بأن هل هذا الكوميونتي نشيط أم لا. ولكن أنا لن أقوم بعمل هذه الدراسة لأن هذا المشروع أو الكوميونتي والمطورين نشيطين بقوة. الآن ندخل على الأونشين. بالنسبة للأونشين هنا سننقسم إلى قسمين: المشاريع التي تستخدم الاس دي كي والترانزاكشن. لأن المشاريع التي تستخدم الاس دي كي المتعلق بسبيس اي دي هذا يدل على قوة سبيس اي دي. في البداية نحب أن نذكر بأنه تم حجز 2 مليون دومين أو 3 مليون، وهنالك 1.5 مليون مالك، وهنالك 10 نيم سيرفيس قاموا بعمل انتجريشن مع سبيس اي دي. واذا شاهدنا النيم سيرفيس التي قامت بعمل انتجريشن نشاهد مشاريع معروفه كما تشاهد امامك، ونشاهد بان باينانس قامت باستخدام الاس دي كي سبيس اي دي بي ام بي، وايضا اربيتروم قامت باستخدام الاس دي كي المتعلق بسبيس اي دي. ومشروع سبيس اي دي جدا ناشئ، لم يصل عمره الى السنه تقريبا، فبالتالي اتوقع بان جميع مشاريع العملات الرقميه ستقوم باستخدام الاس دي كي الخاص به. بالنسبه للترانزاكشن فعددها خفيف جدا، ولكن مشروع مثل سبيس اي دي لا تستطيع ان تكتشف قوته من خلال الترانزاكشن، بل تستطيع ان تكتشف قوته من السبيس اي دي اس دي كي، اي المستخدمين لهذا الاس دي كي. اما الان ناتي للفريق. الفريق دائما اذا تريد ان تعلم من هو الفريق عليك الدخول الى لينكد ان وتدخل الى الموظفين وتشاهد خبراتهم وما الى ذلك. ولكن هنا كمان هذا الموضوع لن اهتم به لان باينانس لاب تدعم سبيس اي دي، فبالتالي فريق باينانس لاب سيقوم بالمساعدة وإعطاء التوجيهات وربما تطوير سبيس اي دي أصلا. وهنالك بعض الموظفين الذين قاموا بإخفاء هوياتهم لم أستطع الوصول إلى شخصياتهم، ولكن يمكنك أن تدخل وتبحث في كل موظف على حدة. أما بالنسبة عن المنافسين فلا يوجد أي منافس إلا منافس واحد ولا يوجد لديه عملة رقمية، ألا وهو أنستوبابل دومين، ولكن لحد هذه اللحظة لا يوجد لديهم أي عملة. فبالتالي إذا خرج لنا أنستوبابل دومين بعملة سيكون منافس سبيس اي دي، ولكن لن يستطيع أتوقع أن يتغلب عليه، وذلك لأن باينانس قامت باحتضان سبيس اي دي. فبالتالي أي مشروع تقوم باينانس باحتضانه ويكون لديه المؤهلات ويلتزم الفريق بالخطة الخاصة به ستشاهده بكل تأكيد من مشاريع التوب. أما بالنسبة للهستوري لا يوجد أي مشاكل مع سبيس اي دي، ولا يوجد أي قضايا حكومية أو مثلا عدم نزاهة في التوزيع أو إلى آخره. وبالنسبة للسعر الآن أصبح سعرها 60 سنت وترتيبها 200، وصدقا هكذا مشروع يستحق ترتيب أكثر من 200، بل يستحق أن أراه من التوب مثلا 30 أو 20. والمشروع كما قلنا ما زال ناشئ. أما بالنسبة عن التوكن ريليس فنشاهد بأن هنالك نسبة فك لهذا التوكن، وسيتم توزيعه إلى الأدفايزر وباينانس لانش بود والكور تيم والسيد سيل والى اخره. ستبدا منذ هذه اللحظه او الشهر القادم عمليه فك وتوزيع لهذا التوكن، ولكن هذا لا يعني بان السعر سيهبط، فربما ستكون هنالك علاقه طرديه بين فك التوكن والسعر، واللي حصل هذا مع الكثير من العملات الرقميه. فبالتالي دائما عند فك التوكن ليس بالضروره بان السعر سيهبط، وذلك يعتمد على وضع السوق العام، ونحن حاليا يعتقد باننا في بول ماركت والله اعلم. فبالتالي المشروع اصلا ترتيبه 200، وقبل فتره تم فك تقريبا 200 مليون قطعه من سبيس اي دي، وعندما تم فك ال 200 مليون صعدت العمله 100%. فهذا ليس بالضروره ان يعني بان العمله ستهبط، لان النظام الايكو سيستم تحدثنا عنه سابقا، قلنا بان الاشخاص الذين يقومون بوضعه هم اشخاص لديهم شهادات اكاديميه في الاقتصاد، فبالتالي لن تستطيع ان تقوم بفهمه بمجرد النظر اليه. فنجاح النظام الايكو سيستم يعتمد على قوه المشروع والطلب عليه، فربما سيكون هنالك علاقه طردية بين السعر والسبلاي إلى حد معين. وبالنسبة لاستخدام التوكن فهو كأغلب مشاريع في بروف اوف ستيك، فهو يستخدم في نظام الحوكمة وفي الستيكينج وفي عمليات البيع والشراء، وهنالك خصومات بالاي دي. فبالتالي إذا قام بروتوكول بعمل انتجريشن مع سبيس اي دي اس دي كي سيقوم بالدفع باستخدام عملة الاي دي. أي شخص يريد أن يتعمق أكثر في جميع المعلومات التي ذكرناها تركت جميع المصادر في الوصف. وأذكر بأننا ندعو الجميع إلى الانضمام إلى مدرسة ويب 3 سكور، فيوجد لدينا قسم مختص في الدردشة وقسم لمساعدة الأعضاء. أتمنى من جميع الأعضاء مساعدة بعضهم البعض، ويوجد لدينا أقسام كثيرة أخرى يمكنك أن تنظر إليها، فيوجد معلومات أيضا لم أقوم بشرحها على اليوتيوب وذلك لضيق الوقت. وهكذا نكون قد وصلنا إلى نهاية المقطع، وأشكر الجميع الذين شاهدوا هذا المقطع حتى النهاية. وإذا أعجبك هذا المقطع قم بالنقر على زر لايك، وإذا لم يعجبك قم بالنقر على ديسلايك، وإلى اللقاء.